السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. من بعد ما ساري كول خدات واحد العطلة اللي هي صغيرة مع صوفيا طالوني، رجعات عاوتاني للمعاطيه، راكم عارفين كلشي. ودخلات طول وعرض في ايه بشري وفريدة ولد الشينويه. فمن بعد هو ما دار عليها فيديو، عطاها العصير وقال لها المغرب راه ما تقدريش تدخلي ليه، وكيتحداها. فحتى هي بالدور ديالها غادي تعطيه العصير في كاس كبير. يعني بالنسبة لآية قالت على انها مشات لتركيا، عندها واحد الغرض معين، وراه غادي تحط هذاك السر اللي علاش مشات لتركيا بالدليل او بالبرهان. بالنسبة لرضا قالت بانه كيقول المتابعين ديالو انه كيبارطاجي معاهم حياته اليومية. قالت لي كذاب، ما كتبارطاجيش معاهم كلشي، لانك قدمتي الفيزا للندن وترفضات، ومنين سولتيهم علاش عطاوك الجواب ديالك. يعني عندك dossier فيه الحبس، وراه هذا معروف، اي واحد ممكن يدوز الحبس. تاني حاجة عندك dossier ديال التجارة في اللحوم البشرية. تاني حاجة انه عنده السحر والشعوذة، وهذا هو ال dossier نيت اللي صيفطوه به من الامارات. وقالت لي كنتحداك انا دابا، انت كتقولي لي المغرب non، دابا انا اللي كنقول لك اوروبا non. وكدير هذيك الضحكة ديالها العجيبة. كان سيدنا هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.